السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل قرأت القرآن۔ ویورس، آج جس صورت کی میں دعوت کرنے جا رہی ہوں وہ صورت معارج ہے۔ سورہ معارج قرآن پاک کی 70 صورت ہے۔ اس کی 44 آیات ہے، 2 رکوعات ہے اور یہ مکی صورت ہے۔ ویورس، سورہ معارج کی فضیلت ہے، جو کوئی واسطے صلح اور دافع جنگ و جدل کے اس صورت کو 108 مرتبہ پڑھے، لڑائی موقوف اور صلح ہو جائے۔ آئیے اب اس صورت کی تلاوت سماعت فرماتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج يعرج الملائكة والروح عليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالحين ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجي كلا إنها لظى نزعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير معلومين ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأمانتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهادتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون وما للذين كفروا قبالك مهطعين عن اليمين وعن الشمال حزين أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة النعيم كلا إن خلقناهم مما يعلمون فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خير منهم وما نحن بمسبوقين وزرع يغص ويرعب حتى يلقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون خاشعات أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون۔ صدق اللہ العظیم۔